إني عشقت، إني عشقتك واتخذت قرار، فلمن أقدم يا ترى أعذاري؟ لا سلطة في الحب تعلو سلطة، فالرأي رأيي والخيار خياري. هذه أحاسيسي فلا تتدخلي أرجوك بين البحر والبحار. ماذا أخاف؟ ماذا أخاف؟ أنا الشرائع كلها، وأنا المحيط، وأنت من أنهاري، وأنا النساء جعلتهن خواتما بأصابعي وكواكبا بمداري. خليك صامتة ولا تتكلمي، فأنا أدير مع النساء حوار، وأنا الذي أعطي مراسيم الهوى للواقفات أمام باب جداري، وأنا أرتب دولتي وخرائطي، وأنا الذي أختار لون بحاري، وأنا أقرر من سيدخل جنتي، وأنا أقرر من سيدخل. أنا في الهوى متحكم متسلط، أنا في الهوى متحكم متسلط في كل عشق نكهة استعمار. أنا في الهوى متحكم متسلط في كل عشق نكهة استعمار. إن كان عندي ما أقول فإنني سأقوله للواحد القهار. عيناك وحدهما هما شرعية، عيناك وحدهما هما شرعية، ومراكب وصديقة أسفاري. إن كان لي وطن فوجهك مطر، أو كان لي دار فحبك دار. من ذا يحاسبني عليه؟ وأنت لي هبة السماء ونعمة الأقدار. من ذا يحاسبني على ما في دمي من لؤلؤ وزمرد ومحاري؟ أيناقشون الديك في ألوانه وشقائق النعمان في نواري؟ يا أنت يا سلطانتي ومليكتي، يا كوكب البحرية، يا عشتاري، إني أحبك دون أي تحفظ، وأعيش فيك ولادتي ودماري. إني اقترفتك عامدا متعمدا، إن كنت عارا يا لروعة عار. ماذا أخاف ومن أخاف؟ أنا الذي نام الزمان على صدى أوتاري، وأنا مفاتيح القصيدة في يدي من قبل بشار ومن مهياري، وأنا جعلت الشعر خبزا ساخنا وجعلته ثمرا على الأشجار. سافرت في بحر النساء ولم أزل من يومها مقطوعة أخبار. يا غابة تمشي على أقدامها وترشني، يا غابة تمشي على أقدامها وترشني بقرنفل وبهار، شفتاك تشتعلان مثل فضيحة، شفتاك تشتعلان مثل فضيحة، والناهدان بحالة استنفاري، وعلاقتي بهما تظل حميمة كعلاقة الثوار بالثوار. أصغيرتي إن السفينة أبحرت، فتكومي كحمامة بجواري. ما عاد ينفعك البكاء ولا الأسى، فلقد عشقتك وافتقدتك.